كيفاش جا، شوفوا كيفاش جا. ها انتم كيفاش جا، جا كيحمق. لا من المذاق ولا من النظرة ديالو ولا بكل شيء. قاصح كالحجر. شنو تعملي به؟ تعملي به هذا حتى الغدا ان شاء الله. هذا الحامض غنديرو الشغل غدا ان شاء الله يا ربي الحبيب. غنعدلو ال confiture وتشوفوا ال confiture كيفاش غيجيب. غنعدلوه بالليمون بالجعده وتشوفوا كيفاش غادي يجي. غادي يجي غزال الجعده د البلاد. السلام عليكم المشاهدين ديالنا، كصبحتوا مزيان؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ ما بخير حنا، نتوما بخير حنا بخير. شنو دابا حنا غادي نديرو ال confiture ديال الجعده. درنا الجعده مقطعه رقيقه طراف، ها هي غنديروها في الطنجره. هنايا عندنا الليمون، عندنا هي مقطعه طراف، عندنا كيلو د الليمون حنا عدلناه قشور ديالو، اهو كيلو د الليمون. عندنا كاس ديال المزهر، عندنا الليمون قطعناه اللب ديالو طراف، ها هوايا باش نديروه معاه. عندنا 3 كيلو السكر، عندنا 2 لتر د الماء. غنخلطوهم مع بعضهم، غنديرو جعده الطيب، غنديرو معاها هاد القشور ديال الليمون، غنديرو معاها هاد اللب ديال الليمون عاود، غنديرو معاه الماء الكاس ديال الماء زهر، 3 كيلو السكر، 2 لتر د الماء. غنديروهم على النار يطيبوا. غنطيبوا الجعده 3 كيلو الجعده غنطيبوهم في الماء هما يا الليمون. منين غيطيبوا 2 لتر د الماء، منين غيطيبوا غنحطوهم يبردوا، عاد نديرو معاهم الماء زهر والسكر يتشحروا. عاد ديك الساعة غنعدلوهم، نطحنوها في طحانه كهربيه ونعدلوه. غندير جعده طنجره هنايا مغسوله مقطعه قطعه صغيرة، ها الليمون نديرو عليها يطيب مع جعده، الليمون نعملوه يطيب مع جعده. الليمون اللب ديال الليمون العظومه ديالو ما خليناش العظم ديالو باش العظم ديالو كيعطي المروره، حيدناهم. دابا عاودنا طيب غنديروه على النار يطيب. بسم الله، نعملها دابا على النار غادي يطيب. غنطيبوه يطيب على النار ونحيدوه. نقول لكم عاوتاني اللي باقي في كاستو ولا كتجي غزال. عاد غنجيب لك هنا وبدلتي الكسوة هذا النصر كبيت هنا. السلام عليكم المشاهدين. دابا الجعده ديالنا طحناها، الجعده ديالنا طحناها فيها طحناها. دابا هي طحناها، هي طابت، ها هي انتم كتشوفوا فيها، ها انتم كتشوفوا فيها. اول مرة نديرو فيها الكاس ديال الماء زهر، ها هوايا. حركي هذيك. اول مرة درنا فيها الكاس ديال الماء زهر، 3 كيلو الجعده درنا فيها كاس ديال الماء زهر. ثانيا درنا السكر، احنا نديرو السكر 3 الكيلو، 3 الكيلو في 3 كيلو الجعده، ها هما. هانتوما كتشوفوه. ساعدي معاه. زايدين غادي تهبط لينا. نديرو السكر، قلنا المزهر، نديرو السكر، غادي نشحروه ولا العافيه، نحطو على العافيه تشحر. كما كتشوفوا المشاهدين، هانتوما معنا تشوفوا شنو غنديرو ملي غطيب على النهار كل. عاوتاني نوريكم عاوتاني كيفاش غتجي. هانتوما اذا كتشحر على النار ما تشحر وتجمع راسها، غنوريكم كيفاش غتجينا التعسيله confiture ديال الجعده، كيفاش غادي يجي. غيجي فن، غيجي لذيذ لذيذ وبنين، هذا تقليدي، هذا confiture تقليدي. غطيو وغتشحر وتعسل، غنوريكم عاوتاني كيفاش. ولا كنتو معنا وقالوا لنا نعطيكم تقيسوا البنه ديالو ولا ديالو كيفاش هو. انا جعده بلديه ولا من بلدي، كلشي بلدي، كلشي طبيعي، كلشي جديد. بسم الله. ومعدل طيبناه، عملنا ليه عدلناها. شوفي كيفاش جا، شوفوا كيفاش جا، ها انتم كيفاش جا، جا كيحمق، ها لا من المذاق ولا من النظرة ديالو ولا بكل شيء. ها انتم، ها شوفوا، ها قلت 3 كيلو شحال خرجوا؟ ها 3 كيلو شوفوا شحال خرجوا لينا. ها انتم، ها جا كيحمق. confiture حنا عدلناه بيدينا، ها هو، ها شوفوا تبارك الله. ها هادو 3 كيلو ديال الجعدة، درنا فيهم 3 كيلو السكر. هانتوما تشوفوا كيفاش جا معسل، جا غزال. ها هانتوما عجبو يدير لنا partage ديالنا، partage اجيو بارطاجيو، شكرونا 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 شكرونا، حنا كنعدلو. والله الا جا لذيذ، جا بنين بزاف، جا لذيذ لا قاعده. هانتوما كتشوفونا اخوتنا المشاهدين، وليداتنا الحبايب اخوتنا، هانتوما كتشوفوا كلشي بعينيكم، ها كلشي قدامكم اللي كنعدلو كنجح لينا تبارك الله. ولا جربوا كيف بحال اللي كنوريوكم حنايا، عملوا المقادير اللي كنعملو حنايا، عملوا الشيء اللي كنعملو حنايا، غادي ينجح لكم الخطه. المشاهدين اللي عملتوها تنجح لكم.